بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وخاتم النبيين ورحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه واتبع هداه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، توبكيو رحرا يلا فايل سنيه يلي فرمويت الرحمة وبسنيك وجهي. مرحلة الأولى ننوي نهنا نمكلي نهار في مرحلة حينما الموت والقبر رباك قبر إياه يا موضوع كني قل إسلاما إن الكادو نباه يا موضوع يو نباه حاجدي نباه يكني مسبتها ننمت هذا يصنامت نميته أيبا يلي كسله تنتهنك يقعينيه يلي مرحو مدب افتحتني بينك يسمتين فنا أو يوصيني عمسنه إن شاء الله. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء السكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وقال أيضا: لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. قال تعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. كد ربي أكل يحيى نمي ربي. وجاء سكرة الموت، سكرة الموت سي هديتم اليماته يوعدي حكي الدفسنهن الربي سي هديتم اليماته يوعدي ما كنت منه تحيد سي هديتي وهو تتبت الدراع كسنمي يلي يبولي أكمر حليما. لقد كنت في غفلة من هذا أما هالجرح السكتكي بني آدم كبر وربي كل ما تريمك فكشفنا عنك غطاءك وألف يفنت كوكس به يا كوكل حين وعد كهم بالليل فبصرك اليوم حديد. أرب تقدر لاي إدتن قورو يمنتو إسيها بالتهتا تنتا مهجر سؤك كويتك. يقول الحق أكمر حلقاد ربي يما: فلولا إذا بلغت الحلقوم ربيتي حديتك حلقوم قفوعد حلقوم ككيانا منكي قروير قفاه يوعدي ربي وأنتم حينئذ تنظرون إذن ينيه يمرور حكاك يوعيان ساعات حين في هذه اللحظة وساعة وقتانه بساعة